السلام عليكم. هذا اللي شريته وقلت لكم غادي نجربه ومن بعد نقول لكم عليه. صراحة هذا عجبني بزاف، ينظف غاية la peau ويقلع les points noirs وكاع، يعني مليح. شوا البشرة الدهنية يجيهم غاية، البشرة اللي جاية mixte، يعني شوية ناشفة ولا غير شوية دهنية ماشي تلتم، ننصح تستخدموا معاها مرطب. خاطش علاش؟ خاطش هذا ينشف شوية بشره، فباش يعطي هذاك hydratante خصنا نديرو مرطب من هاك، parce que الا كيما اللي بشره تاعهم دهنية يقدروا يستعملوه وحده، اما اللي بشره تاعهم mixte ولا جافة ننصح يستخدموا معه مرطب. مرطب اي مرطب تبغوه، سواء انا اللي استخدمته معاه وعطاني نتيجة شابه، استخدمت هذا.